يابا صمون عراقي حار ومقسب ورخيص، احترقنا. تابعونا. راح نجيب كاسة، راح نخلي بيها كمية المي. انا راح اخلي بيها 700 مل او 700 غرام، هم نفس الشي، ماكو فرق. راح اخلي فوقها رشة صغيرة شكر، وعلى الوجه راح ارش خاشوقة خميرة، تقريبا خاشوقة كاملة مال الاكل، نوزعها كلياتها. وصلنا هالمرحلة هذه، هسه راح نخفقها يكون الذوب كله الخميرة بالمي هي والشكر. بعد 5 دقائق إلى 10 دقائق صارت عندنا طبقة هيج خفيفة بيضة، هاي الخميرة مالتنا شغالة. اوكي. وراح نخلي كمية الطحين فوق المي، راح نخلي كيلو. صار عندنا كيلو طحين و700 غرام مي. واهم شي عندنا شنو؟ الملح. لازم نخلي خاشوقة مال شاي ملح ونص. بس يجيك واحد يقول لك الملح يقتل الخميرة. لا عيني، الملح ما يقتل الخميرة، الملح يضعف شغلها، يبطئها، يخليها تشتغل فترة طويلة وشوية شوية. اوكي. اللي يقتل الخميرة هي الحرارة الزايدة. اوكي. نجيب سكينة مال الاكل وادخلها داخل الطحين وابدي اخلط. انا احب استعمل سكينة، احس اسهل انه بالعجن، خاصة كبداية. ابدي اخفق بيها الى ان كل الطحين يتجانس ويا المي. وصلنا هالمرحلة هاي، شوي هيك نشد الخطة مالتنا، يكون العجينة كلياتها تنلم سوية وما يبقى عندنا اي طحين على الاطراف. عشان صارت هيك تمام. نايلون مال التغليف نفتحه، نغطي الوجه، نقصه. وهسه راح نخليها ترتاح 15 دقيقة بدون ما نحركها، حتى كل الطحين يشرب المي ويصير عندنا عجينة متناسقة هيك ولينة. رش زين الطحين على الميز. وهسه راح ننزل العجينة مالتنا على الطحين. وهسه راح نعجنها بهاي الطريقة. تشوفون شلون؟ اشيلها من النص وارجع اطويها، اشيلها من النص وارجع اطويها، ونستمر. بالبداية راح تلزق عندكم شوية، بس بعد ما تنعجن راح يصير عندنا عجينة ما تلزق وكلش سموث ولماعة. عشان دا اعجنها، اجي من النص اشيلها واحضنها وارجع احفرها واخليها، من النص احفرها واخليها واستمر. نجيب الميزان مالتنا، عندنا هنا العجينة مالتنا، راح شوية هيك اطولها، افتحها حتى اقدر اقصقصها بسهولة. رشة صغيرة طحين على الوجه ما راح تضر. اجي هيك واعصرها تنقص، خليها على الميزان، اقللها شوية. تمام. هاي 100 غرام خليها هنا. كملنا التقطيع مالتهم، صارت عندنا 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 صمونة. ماكو طحين هنا، شوية طحين على ايدي. جيب الصموناية خليها هنا، ايدي مثل الطير، ادفع اسحب ادفع اسحب، اكفرها بالنص، ادفع اسحب. هذا التكنيك بالافران يسموه فستقها، يعني على شووها على شكل فستقاية. عشان صارت هسه هاي نشيلها ونخليها على الوصلة شوية ترتاح. هسه حتى نسويها على شكل صمونة راح نخلي شوية طحين على الميز. تمام. نجيب هاي العجينة سويناها قبل شوية، خليها هنا فوقها شوية طحين. وعاش نسوي وسطها هاي بالنص، نلزم الطرف هذا بأصبعنا ونجره شوية، وبعدين ندوس منه يمنى يسرى يمنى يسرى يمنى يسرى. تشوفون شلون؟ يمنى يسرى. اوكي. وهاي نجرها، صارت عندنا جهة من الصمونة. نفس الشيء الجهة الثانية يمنى ويسرى بس بالعكس، منا ونروح لي فوق، يمنى يسرى. نفتحها زين، ولا تدوسوها هواية بأصابعكم. إذا دوستوها هيك بأصابعكم ما راح تنفش، راح تلزق وتصير خفيفة. ندوسها هيك بأطراف الأصابع. تمام. رشة صغيرة طحين هسه على الوجه، راح نشيلها لهاي الصمونة ونخليها وين؟ هنا على الوصلة. من خليناها نسحب الأطراف مالتها بهالطريقة هاي، ونسحب بهالطريقة هاي. صارت عندنا صمونة عراقية. هسه راح نخمرها تقريبا 20 دقيقة إلى نص ساعة. نجيب تختة أو أي شي
نقدر نخلي عليه صمونة رشة صغيرة طحين حتى ما تلزق، نوزعها كل زين. بعد ما تخمر الصمون راح نشيلها الصمونة نخليها على، هي كانت وجهها على هاي الجهة فراح اخليها على هاي الجهة. بططنا بطتكم، المهم فهمتوا. المهم هاي الجهة كانت على الوصلة فقلبتها هيك. ايش راح نسوي؟ راح نجيب عندي هنا طحين ومي خبطتهم كلش زين سوية، وعندي هنا فرشة بس حتى شنو هيك شوية اصبغها للصمونة مالتي. شوية بعد الاطراف. تمام. واكيد لازم رشة سمسم على الوجه، وزعها هنا شوية بعد. تمام. هسه راح نشيلها وندخلها بالفرن ونخليها على الحجارة مشغلين بس الفوق. اوكي تمام. بعد ما تنفخ بقى شلون صارت، وجهها صار احمر وحلو، نقلبها وندخلها حتى هاي الجهة همين تستوي. عندنا هنا حجارة بالفرن ومشغلين نار الفوق فقط. اوكي، وقريبة النار على الحجارة. صموناتين عندي بالفرن صاروا جاهزين، خلينا نطلعهم ونشوفكم اياهم. بسم الله. هاي واحد الله، هاي رقم اثنين. شلون صمون، تشوفون شلونه حار مقسب ورخيص واحترقنا. ايدي. بسم الله. شوفون شلونها. هنا يشتغل عندنا فلافل، يشتغل عندنا ترتيبات تخبل ويا العنبة. تخبل. شكرا للمتابعة، ان شاء الله حبيتوا طريقة الصمون. في ماذا